اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم زدنا ولا تنقصنا وأعطنا ولا تحرمنا وأكرمنا ولا تهنا وأعنا ولا تعن علينا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا برحمتك وجودك وفضلك وكرمك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين